كاين البرد كاين الشتاء ياك، الرواح الرضع والاطفال تروح لينا عندو السعله تيكحب ياك. اش خاصنا نديرو؟ واحد من الاحسن لي سيرو افابريكي نصوبوه في الدار عندنا حنا، ساهل فعال ممتاز. اشنا هو؟ غناخدو اللفت الابيض غنحكوه غندردرو سنيده فوق منه ونحطوه في البلاكار نغطيه ونخليه واحد جوج لا ثلاثه سوايع. نفس الكميه ديال اللفت اللي عندنا ابيض غتعطينا السيرو، نصفيه نديرو في قرعه. ولدي الصغير نعطيه معلقه صغيره على كل ساعه مكانه، وشوفوا ذاك النهار اللي في صدرو كله غيخرج سي اوسي ان اكسبكتورون، يخرج النخيمه وداكشي كامل وغيهدن لينا ديك السعله. هذاك اللفت اللي بقى لتحت لاش نلوح ناكلو انا اللي كبير ياك، غينفعنا بزاف د الحوايج.